سلام لي في لاباس كي دايرين كلشي بخير الحمد لله. فاليوم جايتكم فيديو خاصه بالاسبيراتور بيم اللي غنحل معكم لابواط وغنركبها معكم باش تعرفوا كيفاش كتركب، وغنخدمها حداكم وغنقول لكم رايي فيها، واش الواحد يستاهل يشريها واش لا، كي جاتني. فبقاو معايا نحلوها انصامبل. فانتما غتحلوها معايا كما كتشوفوا كتلقاو كتاب اللي كيقول لكم كيفاش كتصايبوها وكيفاش كتشعلوها، وهادو الاجزاء ديال لاسبيراتور اللي كلهم كيجيو وسط ميكات. كل جزء من لاسبيراتور كاين في ميكا، حاجه اللي مزيانه. وهذه هي لاسبيراتور القطعه الرئيسيه. فكيبقاو جوج ريوس، هذا راس رقيق وباقي هذا الراس الصغير اللي هو الراس الثالث ديال لاسبيراتور. فكما كتشوفوا فيها دو بوطون، فيها واحد باش كتشعل وواحد باش كتحلي لاباريت نتواييها. وهادو هما الاجزاء اللي غادي نبداو نلصقو. فغادي نحيدو من الميكات وغادي نلصقو وحده مع وحده صافي، وكنلصقوها مع الاسبيراتور. هذاك الشيء المونتاج سهل بزاف، يعني بقاو معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نمونطيها. من بعد ما لصقنا هذوك الجوج كنعاودو نلصقوها مع الاسبيراتور. نتوما كتختاروا الى راس ديال لاسبيراتور كتختاروا، كاين 3. فانا اختاريت هذا الكبير باش غادي نشطب به الزربيه. غوليفي فانا بديت كنشطب بها الزربيه. كما كتشوفوا سهله في الشده والاستعمال عامه، فخفيفه مريحه زعما باش كتشطب بها الزربيه ولا كتجمع بها الغبره. فانا كنشطب بها الزربيه وجاتني مزيانه والصوت ماشي مزعج. فكما كتشوفوا من بعد ما شطبت ماشي شي تشطيبه، مهم جربتها. فنحلها معكم وتشوفوا شحال جمعت تاع الغبره والخمله والشعورات كل شيء. مع كتعرفوا هذوك الزرابي اللي كيكونوا مشعرين اشنو كيطيح فيهم شنو كيكون مخبي. فانتم تشوفوا في هذيك البلاصه ترانسبارونت الخمله اللي جمعتها ليا. فانا درتها في الباله باش تشوفوا مزيان فريمون. ماشي شطبتها داك الشطاب ولا مزيان استعملتها واحد المده طويله، غير باش نجربها وشوف شحال جمعات. فالصراحه صدماتني وعجبتني بزاف، براتيك. انا بعدا عجبتني وصغيره ومطوره. المهم من بعد ما كتخويو صافي كتسدوا لاباراي عادي، وصغيره ما كتاخذش ليسباس صافي وكتخبيوها. فنتمنى تكونوا استفدتوا من لا فيديو وعرفتوا لاباري كي دايره. وما تنساوش تشجعوني بلي جيم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جايه. ما تنساوش تابوناو. بيزو بيزو.